اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل عام وأنتم بألف خير ورمضان كريم. إن شاء الله نصيب معكم roulé ديال الكفتة يكون ب dinde fumée وال fromage، كيجي لذيذ بزاف وكيجي رائع. إن شاء الله نتمنى ينال الإعجاب ديالكم. خليكم معايا نشوفوا المقادير. هنا عندي كيلو ديال الكفتة ديال الديك الرومي. بغيتو ديروا ديال الدجاج كديروها، بغيتو ديروا ديال اللحم حتى هي كديروها، ماشي مشكل. هنايا ضفت معلقه ديال البهارات اللي خاصين بالدجاج، وهنا ضفت نصف معلقه ديال جنجبيل، وهنا نص معلقه صغيرة ديال الخرقوم العرق البلدي، فلفل اسود، اعتذر هنايا بعيد عليا البودره ديال البصل. هنا ضفت نصف معلقه ديال البودره ديال البصل، وهنا نصف معلقه ديال البودره ديال الثوم. وهنا القليل من الخل الحامض، وهنا غنضيف القليل من الخل العادي. الملحة، هنا ضفت تقريبا شي 4 المعالق ديال la chapelure اللي ضفتهم بيديا. هنا ضفت القليل من المعدنوس، يعني كمية كتشوفوا. وهنا كنضيف القليل من زيت المائدة، غير شوية، هادي راه كدوز غير بالنقيطه، غير شوية يعني القليل منه. هنايا كندير الروزماري او كليل الجبل، يعني اليازير. ان انا عندي طاجيج يعني ماشي اليابس. وهنا كنضيف شوية زعتر حتى هويا طاجيج. اللي عندكم العادي ديروه. هنايا كتشوفوا هذا الزعتر. هنا غادي نمزج الخليط مزيان بيديا بالاصابع. كنخلطو مزيان الخليط ديالنا حتى كينسجموا العناصر مع بعضهم. كيجيو لذاذ بزاف، حاولوا تجربوهم راه كيجيو لذاذ. هنايا انا درتو في هاد الاناء الصغير لان باش تبقى ليا المسافة فاش غادي نشتغل. هنايا غادي نسرح السلوفان على طاولة العمل باش غادي نروليوه. قلنا كنسرحوه بيدينا. ان البنات هادي انا راه طحنتو بيديا، يعني الصدر ديال الديك الرومي، كنجيبو بحال هكا كاينه وكنخرج منه القتبان وكنخرجو منه، هذا كيكون احسن من الصراحة داك ديال العبار، كيدي لينا مده طويلة وكيبقى عندنا يعني كنصيبو به اشياء بزاف يعني، وكيجي لذيذ. هنا كنقادو الكفتة ديالنا مزيان، نسرحوها مزيان. صافي هنا سرحتها. هنا كتشوفوا عندي dinde fumée. هنا البنات انا قطعته بيديا، قطعته غليظ شوية، خصو تقطعوه رقيق باش يجيكم في ملي تكونوا ترولي فيه كيجيكم يعني مقاد ومزيان. هنا كتشوفوا راه معايا حتى ال fromage، fromage sandwich. هنا نستف الفرماج. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن، هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان. والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين. صوم وطاعة للرحمن. هنايا انايا كملت الستاف و سبحان الله مقدنيش فغماج، يعني اللي ساندويش الاحمر، عندي بحالو غنكمل به. اللي كتشوفوا واحد جوج راه متغيرين في اللون، ماشي بحال بحال، غنحاولوا نديروهم هما الاخرين كتشوفوا، لكن عادي غيجيو ما يجوش بينين. هنايا غادي ان شاء الله غادي ندير dinde fumée، وكي قلت لكم انا هنا خليته غليظ اصلا غيعذبني شوية فاش غنكون نرولي فيه، لان ما قطعتوش. الا كان عندكم بحال كون حيت كان عندي يعني عندي وحده كاملة، كان عليا نديها نقطعها على برا. داك الموس اللي كيكون عند صحاب la dinde كيكون رقيق، يقطع الشرائح رقاق. ما عنديش مفرش، عندي انا ديك في الدار. الصراحة كتكون مزيانه تكون في الدار، يعني بحال هكا. جربت بي ديال البطاطا ولكن يعني ما تقطعش معايا. هنايا غادي ندير roulé، نحاولوا نضغطو مزيان. كتشوفوا قلت لكم غيجي صعيب شوية الا كان ال dinde fumée كانت غليظ، يعني كيجي شوية في ما كيتروناش معنا يعني بواحد السرعة. المهم انا راه غادا محاولة معاه. صافي هنانيا صافي شد معايا صافي. دابا هنا رانا كيف كتشوفوا روليتو، غادي نكرزوه مزيان من الجوانب، نعاودو نكرزوه مزيان من هنا من الجوانب كنكرزوه مزيان، وغادي ندخلو الفريغو حتى كيبرد شوية. غنخلي واحد. جوج السوايع على حسب، عاد باش نقطعو. هنا غندخلو الفريغو. هنا بعد ما دخلتو الفريغو تجمد معايا شويه، انا خليتوش بزاف، واحد مشيت كنتشغل ولكن خليته واحد 3 السوايع بحال هكا. دابا غادي نبدا نقطعو، نحاول نقطع من الاتجاه الاخر، ما كنعرفش نخدم بالكوشيه. يعني من هنا كي كتشوفوا كي جا، لان dinde fumée معايا كان غليظ، يعني فاش روليتو راه ما ترولاش معايا. نتوما حاولوا ديروا ال dinde fumée تكون رقيقه، ولكن حتى هذا راه جا في الشكل مزيان. الشيك راه انا ما خليتوش برد بزاف، حاولوا تخليوه حتى يبرد مزيان باش يجيكم في التقطاع ساهل. تشوفوا انايا راه تحل معايا من وحده، ولكن ماشي مشكل. صافي غادي نديوه بحال هكا نقطعوه كله. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. وصافي دابا انا راه كملتو، غادي نبدا ان شاء الله نجيب la chapelure ديالنا باش غادي نديرو له la chapelure من الجوانب. هنا انا عندي هذه ديال الذره، عندكم la chapelure عاديه ديروا بها كيجي مزيان. صافي غادي نمشي هكذا تنكمل ان شاء الله. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان. جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. وهني ان شاء الله ملي غادي نكملو غادي نوجدو ان شاء الله، غادي ندخلوه للفرن يطيب معنا في الفرن. هنا ملي وجد معايا قديتو ودرت له رشب، درت له الصوص ديالو بال فغماج والمايونيز وداك المرق اللي كيبقى لينا في الطاوه فاش دخلنا الفرن كينزل واحد المرق ديالو، هي اللي ضربت بها الفغماج والمايونيز وعملته هنايا كصوص. وهنا البطاطا سلقتها سوطيتها في شويه بزار وكمون، ودرت ليه شويه بصله مع الفلفل اشكال حتى هي سوطيتها مزيان، هي اللي عاملاها في الوسط. عملته على هذا الشكل هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم ومع السلامه.